ايوب السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير. لاباس عليكم؟ طلعت لكم واحد شويه اليوم، جيت فلوغ تو سامبل، تري سامبل فريمون، باش نشرح لكم شنو وقع ليا. باسكو اون فيت لورنيت حبست ليها لي طرافو، غادي ندوزو من هنا. لا لومينوسيتي كاين احسن. دونك لورنيت كما قلت لكم حبست لي طرافو بوندون ان سيغتان مومون، باسكو جي يو ان بتي سوسي سي ديرني طون. اون فيت شنو وقع ليا؟ دري صاحبي كان عيط عليا، قال لي واحد الموتور راه كاين للبيع وهكا، واش تبغي تاخدو؟ انا ça avait donné une idée بالنسبه un nouveau projet اللي غادي نديرو من بعد. Du coup قلت علاش لا، vu que le prix il était intéressant و la moto le vendeur m'avait prévenu، قال لي بلي راه الموتور ما دايرش مارش وهكا، ما قاليش شنو فيه. دونك قلت ماشي مشكل نزعمو عليه في لو بري. Du coup كاع دوك لي زيكونومي اللي كنت درت كوتي باش ناخد جوستومون دي بياس لورنيت، حطيتهم في هذا الموتور الجديد اللي هو اون ايرا. دونك ايروان، دونك هي فاش جات كومبليت مجموعه مقاده، هي هذيك من غير ما دايره مارش. انا دابا فرتكتها انتم كتشوفوا. جيت حليت الموتور، بديت بروغريسيفمون كنشوف لي بياس اللي ما خدامينش، واش من هنا واش من هنا، علاش ما دارش مارش وهكا. حتى الاخر با اون تي اوبليجي ننزلوا الموتور باش نقلبوه. دونك نزلت الموتور قلبته اي فينالمون لقيت المشكل اللي هو هاد السيلندر هذا. دونك لا بيال ديالو تهرست لداخل، سكي في كو الموتور كله مشى. دونك الماكينه مشات كلها جوستومون خاصها تبدل. وبالنسبه لهذا الموديل هذا اللي هي موديل 99، لو فات باش تبدل الماكينه، باش تبدل لي بياس اللي خاصينها وداكشي وتعاود تريستوريها، فينالمون غادي تقام عليك كتر، بثمن كتر ما الى شريتي موتور اخر. دونك هاد ليروان هادي ريب، الله يعاونك، باي باي. دوكو خليتها بحال هكا، حطيتها هنايا. اي جاتني ليدي، قلت عوض ما نخلي هاد البياس هادو هنايا، باسكو يا با مال دو بيل بياس فيها، علاش ما نسوابيهمش لورنيت؟ ترى ها هي لورنيت اللي هنايا اللي خليتها جوستومون بوز لحد ما تقديت هادي. دوكو حيت الوغ شنو حيت ديجا لامورتيسور اريير اللي هو هذا، سي ان امورتيسور رولينز، دونك سي اون بيل بياس اون بلوس، نقي جديد هو هذاك. حيت لا فورش افون كومبليت، دونك ها هي ركبناها هنايا في لورنيت. دونك لا فورش تاع لورنيت راه هي كون محطوطه ايغيبارابل حتى هي. دونك دوكو فوالا ركبتهم هنايا. اشنو ركبت باقي اخر؟ بون وصلوني با مال دو بياس. دونك وصلني هذا لو سياج ديالها، كلكو زود بريكول هنايا. بون الروينه اللي عندي هنا في هذا الكراج، سورتو في هذا لاطابل خاصني نجمع كلشي هادشي. سينو الوغ لي كونتور، دونك هذا الكونتور هذا المشهور بديك بور لابامور ديالو اللي ما كطفاش. وها هو الكونتور ديال ليروان. الكونتور ديال ليروان اللي عجبني الصراحه، وقلت علاش ما نركبوش هنايا. دونك غادي يجي هكا، يجي دو مانيير لاتيرال، فريمون لاتيرال، يكون بحال هكا. فوالا نكادريه لكم مزيان. دونك هذا غادي يجي هكا عوض هذا الكبير هذا اللي نورمالمون كيجي هنايا الوسط. فوالا. دونك نتوما قولوا لي في لي كومونتير اين هو اللي عجبكم، واش نركب ديال لورنيت او نركب ديال ليروان. باسكو الا غادي نركب هذا خاصني نبدل لي بياس، خاصني نقاد الخيوطه جوستومون باش يولي هذا فونكسيونيل ا 100%. بريف اشنو عندنا باقي اخر؟ عندنا بون لاريير تاع لورنيت ها هو راه تحيد. انا غادي ندير لكم فيديو، واحد لاكسيليري تاع سميتو تاع لاريير كيفاش درت تحيدتو. لورنيت هاد لا بياس هادي راكم شفتو لا فيديو تاعها فاش مونطيتها فاش سميتو. Et finalement, ben, l'ornette est en pause pour l'instant. Pour l'instant, elle est en pause parce que خاصني l'arrière, خاصني ندير la fabrication parce que قزيبه ديال لورنيت enfin كافي ريسير ما كايناش. دونك خاصني نفابريكيها، انا اللي خاصني نصنعها باش نركبوا هذا الكوسان هذا هنايا. وغادي ندير مونتاج بلون، مونتاج بلون اللي كتمونتي فيه الموتور كله، كديماري الموتور، كتيستي الموتور، اللي عاد باش كترجع ديك الساعه للكراج باش دير فريمون لا ديكو هي اخر حاجه غادي دير في هذا الموتور هذا. غادي يولي كافي ريسير اللي عاد ديك الساعه غادي نعاود ندخلها، غادي نعاود نديمونتي كلشي دو ا زد، وغادي نبدا نخدم في لي بياس، في لا ديكوراسيون ديك الساعه، في الصباغه، في كاع داكشي اللي خاصها.
Donc du coup, l'Erwan, bah, Allah يرحمها. Entre-temps, les chefs, enfin اللي خاصو شي حاجة بيس تاع إروان تاع موديل 99 bah ها هما راه كاينين عندي ابار لي زامورتيسور و enfin avant arrière راهما محيدين ما كاينينش مي سينون بور لو ريست ها هي باسكو سي دوماج باسكو كنت باغي ندير فريمون باغي نرد فريمون اون بيل موتو كيما خرجت من لا ميزون مي الأقدار شاءت بالعكس. Bref, l'Ornet, du coup, c'est un projet, ça fait, enfin, l'Erwan, du coup, c'est un projet de l'Incito. Au l'Ornet, ben, je travaille dessus. Mara Mara, أنا خدام عليها وكنتسنى d'autres pièces وصلوني. Ben, justement, نكمل هذا البروجي هذا إن شاء الله في des jours à venir. Bon, voilà, c'était un vlog tout simple. باش نعطيكم لي نوفيل باش تعرفوا شنو كاين. نتمنى انه هذا الفيديو هذا تعجبكم كيف ما القاعده الا عجبتكم ضغطوا على داك لايك خليو لي واحد تعليق في كومونتير في لا فيديو وميعادنا ان شاء الله لا بروشين فوا تشاوز لا فامي